طب طفل بيشخر في النوم، دي علامة على تضخم اللوستين ولا اللحمية؟ لما نيجي نتكلم على الشخير أثناء النوم بالنسبة للأطفال أو وجود صوت نفس عالي، ده بيبقى ليه علاقة طبعا في سن الأطفال ممكن يكون في مشكلة انسداد في الأنف، وخصوصا لو هي مصاحب ليها إن الطفل بيفتح بقه طول الوقت أثناء النوم. فأي طفل احنا بننصح أي طفل بيحصل عنده صعوبة في التنفس بالليل أو وجود شخير أو وجود صوت عالي أثناء التنفس، إن احنا لازم نفحص منطقة الأنف وبنفحص منطقة اللحمية، لأن ده سبب من الأسباب المنتشرة جدا وجود تضخم في اللحمية أو تضخم في اللوزتين.